إخوتي، إنكم تعلمون أن هذه الدار المسماة بدار العلوم فيض محمدي التي هي بناها والتي هي أسسها فضيلة الشيخ طيب القاسمي حفظه الله ورعاه، والذي يهتم بشؤونها كلها الأستاذ سعد رشيد الندبي، والذي يديرها الأستاذ محي الدين القاسمي والندبي حفظه الله ورعاه. فأنتم من الذين منح الله سبحانه وتعالى هذه الفرصة أن تنهلوا من منهل هذا المشرب العلمي وأن تشربوا من مشرب العلمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المقدس والمكرم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. علمه البيان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من البيان لسحرا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس الحفلة المبارك المؤقر، وإخواني وأحبائي، إنني أريد أن أدير هذه الجلسة تحت النادي العربي في رحاب دار العلوم فيض محمدي. إخواني، إنكم تعلمون أن اللغة العربية هي أهم اللغة، إن لها صلة قوية وآصرة وطيدة بالله وبالرسول صلى الله عليه وسلم. ومن يريد أن يفقه القرآن ويتدبر في القرآن الكريم ويستنبط القضايا المهمة وحلولها بضوء القرآن الكريم والأحاديث النبوية، فعليه أن تكون لهم مهارة في لغة عربية. فنظر إلى أهمية اللغة العربية، ومنذ أول تأسيسها ومن تلك السلاسل الذهبية هذه الحفلة الشهرية التي عقدت اليوم برئاسة مدير الدار الأستاذ الشيخ محي الدين القاسمي الندبي حفظه الله ورعاه، وبرعاية رئيس الشؤون التعليمية الأستاذ الشيخ مفتي محمد اندخاف الندبي حفظه الله ورعاه. إنني أريد هذه الحفلة أن أفتتح هذه الجلسة بتلاوة القرآن الكريم. أدعو الأخ محمد راشد فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة
सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकुमुल्लाहु अहसनल जज़ा। बाद तिलावतिल क़ुरआनिल करीम उरीदु लिमदहि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लितक़दीमिल उनशुद फलिज़ालिक अदउ अल अख़ अमीनुल हक़ फलियतफ़द्दल मशकूरा। अस्सुब्हु बदा मिन तलअतिही वल्लैलु दजा मिन वफ़रतिही है नूर सहर चेहरे से तेरे और बज़्म की रौनक ज़ुल्फ़ों से। अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु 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 अल्लाह। कंजुल करमी मौलन निअमी हादिल उममी लिशरीअती हादी है तमामी उम्मत के और रहनुमा है शरीअत के। नेमत का खजीना है मौला हादी है तमामी उम्मत के। अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु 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 अल्लाह। साती शजरू नतक़ल हजरू शक़ल क़मरू बिइशारतिही उंगली के इशारे पेड़ चले एजाज से पत्थर बोल उठे और चांद हुए हैं दो टुकड़े अंगुस्त के एक इशारे से। अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु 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 अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। शुक्रन बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। इख्वानी इन्ननी अस्तक़बिलुकुम फ़ी रिहाब दारिल उलूम फैज़ मुहम्मदी हतिया जरा बिमुदीरियत महराजगंज व बिरियासती बिमुदीरियत महराजगंज उत्तरा बरादेश व बिविलायत उत्तरा बरादेश बिलहिंद इला इहदा फ़ुरूअ नदवतिल उलमा التي تأسست على مبدأ التوسط والاعتدال والجمع بين القديم الصالح والجديد النافع وبين الدين الخالد الذي لا يتغير والعلم الذي يتغير ويتقدم ويتطور وبين طوائف أهل السنة التي لا تختلف في العقيدة والمنصوص وكانت من أول يومها على الإيمان بأن العلوم الإسلامية علوم حية نامية
وأن من هذا الدراسة خاضع لناموس التغير والتجدد، فيجب أن يتناوله الإصلاح في كل عصر ومصر، وأن يزاد فيه ويحذف منه بحسب تطورات العصر وحاجات المسلمين وأحوالهم. عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. رئيس الحفلة المبجل والحاضرون الكرام، أريد في هذه الحفلة الميمونة المباركة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. انتهازا هذه الفرصة الثمينة الغالية، إخواني وأحبائي، إن هذه شهادة تاريخية لا ترد، وحقيقة لا تجحد، وكلمة لا تنكر، أن الرسالة المحمدية هي الرسالة الأبدية السرمدية من الرسالة التي جعلها للناس كافة، أحمرهم وأصفرهم، أبيضهم وأسودهم، عربا كانوا أو عجما، لأنها هي الرسالة الوحيدة التي أعلنت أن الدنيا خلقت لكم وأنكم خلقتم للآخرة، وأن الأمم على اختلاف طبقاتها ومستواها سواسية كأسنان المشط في نعم الله وآلائه، وأمر نبيه أن يعلن مجلجلا مطويا: لا فضل لعربي على أعجمي ولا لأعجمي على عربي إلا بالتقوى، كلكم من آدم وآدم خلق من التراب. محمد راشد فليتفضل مشكورا. المناسب لي أن أوضح قبل بدء الحفلة أن كل مشارك يمنح 3 دقائق، وسيدق الجرس 3 دقائق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هو أول كل شيء وبديه ومنتهى كل شيء ووليه، كل شيء خاشع له وكل شيء زارع إليه وكل شيء مستكين له. خشعت له الأصوات وكلت دونه الصفات وظلت دونه الأحلام، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأهل بيته أجمعين، أما بعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. رئيس الجلسة المباركة الموقر، وإخواني الأحبة والمستمعون الكرام، إنني أريد أن أقدم أمامكم في هذه الحفلة الميمونة المباركة حول الموضوع المهم وهو الصلاة. أيها الأحبة، إن الصلاة من أهم العبادات التي كتبها الله تعالى على هذه الأمة المحمدية كما فرضها على أمة السابقة، وأمرها بأدائها على وقتها مع فرائضها وواجباتها وخشوعها وخضوعها، وذكر أهميتها وعظمتها مرارا وتكرارا في القرآن المجيد، كما أشار إليه القرآن في سورة البقرة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. وقال في موضع آخر: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين، فإن خفتم فرجالا وركبانا فإذا آمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. وقال مشيرا إلى خشوعها وخضوعها في سورة المؤمنون: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. أيها المستمعون الكرام،
إن الله تعالى جعل الصلاة لزوما جزءا لازما لكون الإنسان مسلما مؤمنا حقيقيا. من أجل ذلك وكلما ذكر صفات المؤمنين المفلحين ذكر الصلاة فيها ركبان عظيمة كما أشار إليه القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وجعل هؤلاء المحافظين على الصلوات من المفلحين قائلا أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. كما قال عليه النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان متفق عليه. وجعلها معراجا للمسلمين قائلا وجعلها مفتاحا للجنة قائلا مفتاح الجنة الصلاة، مفتاح الصلاة الجنة، مفتاح الصلاة الوضوء. أيها الأحبة، إن هذه العبادة التي تنهى الإنسان عن الظلم والطغيان والعصيان والفحشاء والمنكر كما قال الله تبارك وتعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فالمحافظ المخلص على الصلاة على وقتها يمتنع عن الكذب والخناية والجناء والدجل والسرقة والنهب والإغارة والسرقة والقتل والسفك. أيها الحاضرون، لقد توعد بالناس كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين. بالجملة إن الصلاة هي صلة وطيدة بين الخالق والمخلوق والمعبود، تقرب العبد البعيد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بعد ذلك محمد بلال فليتفضل مشكورا، وبعد ذلك محمد نوشاد فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل والحاضرون الكرام، أريد في هذه الحفلة الميمونة المباركة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. انتهازا هذه الفرصة الثمينة الغالية، إخواني وأحبائي، إن هذه شهادة تاريخية لا ترد وحقيقة لا تجهل وكلمة لا تنكر، أن الرسالة المحمدية هي الرسالة الأبدية السرمدية من رسالات الله التي جعلها للناس كافة، أحمرهم وأصفرهم، أبيضهم وأسودهم، عربا كانوا أو عجما، لأنها هي الرسالة الوحيدة التي أعلنت أن الدنيا خلقت لكم وأنكم خلقتم للآخرة، وأن الأمم على اختلاف طبقاتها ومستواها سواسية كأسنان المشط في نعم الله وآلائه، وأمر نبيه أن يعلن مجلجلا مدويا لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي إلا بالتقوى. كلكم من آدم وآدم خلق من التراب. أيها الحاضرون الأجلة، إن الرسالة السابقة التي جاءت من قبل بعثة نبينا كانت مختصة بزمن أو مكان، وكل كتاب سماوي وصحيفة إلهية نزلت كانت مختصة بقوم أو شعب، وكل دعوة جاءت بها الأنبياء السابقون كانت لمنطقة أو سقع أو لبلاد وقطر. ولكن أعلم أيها الإخوان أن نبينا صلى الله عليه وسلم بعث رحمة للعالمين كما أشار إليه القرآن الكريم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وبعث بشيرا ونذيرا، كما قال تعالى تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأن الرسالة التي جاء بها محمد صلى الله عليه وسلم تنادي بأنها كاملة شاملة تامة لا نقص فيها ولا شطط ولا عيب فيها ولا عوج، كما أشار إليه في القرآن الكريم بقوله اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ختم بي النبيون وألا لا نبي بعدي. ولا شك في ذلك أنه آخر لبنة في بناء النبوة الشامخ وقصرها العظيم. وكل هذا من الدلائل الساطعة والبراهين القاطعة على أن الرسالة محمد صلى الله عليه وسلم هي الرسالة الخالدة النجرة التي جاءت من رب العالمين ونزل بها الروح الأمين ليكون من المنذرين لجميع العالمين إلى يوم الدين. ولذلك تولى حفظها وصيانتها وعصمتها من النسخ والتحريف، فقال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. أيها المستمعون الكرام، ألم تعلموا أن الرسالة التي ذهب بها ربيعي بن عمرو رضي الله عنه إلى رستم قائد الجيوش الفارسية وأميرهم وعرضها عليه بغير تلعثم ووجل ما كانت إلا الرسالة المحمدية؟ وما هي الرسالة التي أتت بخوارق ومعجزات؟ وما هي الرسالة الأبدية السرمدية؟ ورحمة الله وبركاته. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم. رئيس الحفلة المعقر والحاضرون الكرام، قد تلوت أمامكم آية من القرآن الكريم أن ألقي عليها ضوءا. أيها الحاضرون الكرام، لا يخفى على من له أدنى إلمام بالتاريخ أن الأنبياء الذين بعثوا في هذه الدنيا والرسل الذين أرسلوا إلى هذا العالم قد دعوا قومهم وأمتهم إلى توحيد الخالص النقي الذي لا يشوبه شيء من الشرك، وأعلنوا أمام الناس أن الله هو الواحد الأوحد الأحد الفرد الصمد لم يكن له كفوا أحد، وأنه هو الخالق هذا الكون وما فيه من الأشياء، وأنه جعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. معلوم أيها الإخوان أن الله سبحانه وتعالى لم يبعث محمدا العربي صلى الله عليه وسلم إلى هذه الدنيا إلا بدعوة التوحيد ورسالته التي جاء بها جميع الرسل من قبله. فنادى في الناس وصدع بين أظهرهم مجلجلا مدويا فقال: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. أيها الإخوة، فلبى كثير من الناس على دعوته وأقروا بالوحدانية لله، لأن التوحيد هو رأس الطاعات، ولكن حرم من هذه الثروة العظيمة للإسلام أولئك الذين كتب لهم السقاوة الأبدية والحرمان السرمدي، فلم يتحقق لهم الإقرار بالتوحيد، فماتوا على هذا الحرمان والنكران وفارقوا الدنيا على هذه السقاوة والتعاسة. أيها المستمعون الكرام، إن الكلمة التي اعتنقنا بها في زمرة المسلمين وسلكهم لها جزءان، ففي الجزء الأول ما أقررنا إلا بهذا التوحيد. محمد سرفراز فليتفضل مشكورا، وبعد ذلك ظهير الدين فليستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. رئيس الحفلة
إنني أريد أن أقدم أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع حب الرسول صلى الله عليه وسلم. فقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. إخوتي في الله، إن حب الرسول صلى الله عليه وسلم يأثم عليه أن يحب ما يحب الله والرسول، يأثم عليه أن يحب ما يحب الله والرسول إلا أن يكون صادقا في حب الرسول صلى الله عليه وسلم. وهذا من تمام إيمان العبد أن يقدم محبة الرسول صلى الله عليه وسلم على محبة جميع الخلق، بل على محبة الأهل والولد والناس أجمعين. فقد جاء في الحديث الشريف عن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده ووالده والناس أجمعين. أيها الإخوة، هناك سؤال: أي محبة تليق أن تسمى محبة صادقة؟ فاعلموا أن المحبة الصادقة تقتضي المتابعة والموافقة في حب المحبوبات وبغض المكروهات، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل اطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. أيها الإخوة، اتضح من ذلك أن من أحب الله ورسوله محبة صادقة يلزم عليه أن يحب محبة صادقة. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على جزيل نواله، والصلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما. رئيس الحفلة المؤقر وأساتذتي وإخوتي الكرام، أريد اليوم بهذه المناسبة السارة الميمونة أن أقدم أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: ولد الهدى فالكائنات الضياء. أيها المستمعون الكرام، كان العرب قبل بعثة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم متناحرين ومتحاربين فيما بينهم، وكانوا منقسمين بين القبائل والشعوب، يقتتلون على شيء تافه إلى أمد بعيدة، يعبدون الأصنام والأوثان ويسجدون لها التي كانوا ينحتونها بأيديهم، ويقدمون التضحيات والقرابين من الإبل والغنم ومما يحبون من أموالهم. وبالجملة كانت الأمة العربية في عريقة الأوهام والتقاليد الشائعة، وكذلك كان شأن الذين يقطنون في بلاد الأخرى لا صلة لهم بالأديان السماوية والكتب الإلهية التي أنزلها الله سبحانه وتعالى على رسله. وكانت الأديان كلها قد تبدلت وتغيرت وتشكلت بصورة يكاد أن لا يعرفها قائدها الأول السالف، وما كاد يسود في ذلك الوقت على جميع الطبقات المجتمع إلا الكبر والنخوة والخلاعة والمجون والانهيار الخلقي. وكانت نظم الحكومات متشددا غير مرتبة، يفعلون ما يشاءون، لا يميزون بين الحلال والحرام والحق والباطل. فمن هذه العوامل الأساسية كانوا يواجهون الصعاب والأزمات المتنوعة، ويعانون المصائب والمشاكل المختلفة في حياتهم الاجتماعية والفردية. لم يكن فيهم أحد من يصلح أعمالهم الفاسدة ويسدد أفكارهم المعوجة.
ويخرجهم من الظلمات إلى النور ومن الضيق إلى السعة ويهديهم إلى سواء السبيل ومحق البيضاء. أيها الإخوة، في ذلك الوقت العصيب الصعب اقتضت حكمة الله ومشيئته أن تنقذهم من الغواية والضلالة وترشدهم إلى الهداية والسعادة. فمن أجل ذلك بعث خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم وإمام المرسلين محمد بن عبد الله الأمين ليأخذ يد الإنسانية التائهة الحائرة ويمنحها العافية والسلامة والهدوء والطمأنينة ويخرجهم في الأمواج العاتية من الظلم والعصيان. اكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. غيث الحفلة المبجل، حضرات الكرام وإخوان الأحبة، أريد في هذه الحفلة الميمونة المباركة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إن هذه الشهادة تاريخية لا تغد، وحقيقة لا تجحد، وكلمة لا تنكر، وأن الرسالة المحمدية هي الرسالة الأبدية السرمدية، ومن الرسالات الله التي جعلها للناس كافة، أحمرهم أصفرهم وأبيضهم وأسودهم عربا كانوا أو عجما، لأنها هي الرسالة الوحيدة التي أعلنت أن الدنيا خلقت لكم وأنكم خلقتم للآخرة، وأن الأمم على اختلاف طبقاتها ومستواها سواسية كأسنان المشط في نعم الله وآل آله. وأمر النبي أن يعلن مجلجلا مدويا لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي إلا بالتقوى. كلكم من آدم وآدم خلق من التراب. أكتفي هذه الكلمات. عبيد الله فليتفضل مشكورا، وبعد ذلك محمد فراق فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. رئيس الحفلة المبجل والمستمعون الكرام، أولا أشكركم شكرا أنكم أتحتم لهذا العبد الحقير فرصة للتعبير عما في الضمير، فها هو يقدم إليكم الكلمات الدينية السهلة الصائغة، فالمرجو منكم الاستماع بكل شوق ورغبة. أيها الحاضرون الأجلة، هذا ليس من البدع والعجب، بل هو من الحقائق الناسية أن الصلاة كانت مشروعة في شريعة كل نبي من آدم إلى محمد العربي صلى الله عليه وسلم، وإن كانت مختلفة في الصورة والهيئة، لذلك بذل إتباع تلك الشريعة محاولاتهم نحو الصلاة، ولكن نشأ فيهم أيضا أولئك الذين نبذوها وراءهم ظهريا. وما أيها الإخوة المؤمنون، الصلاة واجبة على كل مسلم عاقل بالغ في الشريعة المحمدية، سواء كان ذكرا أم أنثى، مسافرا كان أو مقيما، عبدا كان أم حرا، وهي المميزة بين المسلم والكافر، كما جاء في الحديث الشريف الذي رواه البخاري أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. من أجل ذلك أجمع بعض من الفقهاء والعلماء على أن تارك الصلاة كافر في معنى الكلمة، نظرا إلى هذه الأهمية. وقد أمر الله سبحانه وتعالى الصلاة في القرآن الكريم مرات وكرات بقوله: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وجاء في موضع منه:
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، رئيس الحفل الموقر وأساتذة وإخوة الكرام، أريد اليوم بهذه المناسبة السارة الميمونة أن أقدم أمامكم خطبة وجيزة حول هذه الموضوع المحدد: ولد الهدى فالكائنات الضياء. أيها الإخوة، كان العرب قبل بعثة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم متناحرين ومتحاربين فيما بينهم، وكانوا منقسمين بين القبائل والشعوب، يقتتلون إلى شيء تافه إلى أمد بعيد، يعبدون الأصنام والأوثان ويسجدون لها التي كانوا ينحتون بأيديهم، ويقدمون التزهيات والقرابين من الإبل والغنم ومما يحبون من أموالهم. وبالجملة كانت الأمة العربية في أريقة الأوهام والتقاليد الشرعية، وكذلك كان شأن الذين يقتلون في البلاد الأخرى لا صلة لهم بالأديان السماوية وكتب اللهية التي ينحتون بأيديهم ويقدمون التضحيات والقرابين من الإبل والغنم مما يحبون. أكتفي بهذه الكلمة. محمد تعمير فليتفضل مشكورا، وبعد ذلك محمد سلمان فليستعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله الأكبر والله يعلم ما تصنعون. رئيس الحفلة المبجل والمستمعون الكرام، أولا أشكركم شكرا لكم أتحتم لهذا العبد الحقير فرصة للتعبير عما في الضمير، فها هو يقدم لك الكلمات الزينية السهلة الصائغة، فالمرجو منكم الاستماع بكل شوق ورغبة. أيها الحاضرون الأجلة، هذا ليس من البدع والعجب، بل هو من الحقائق الناصية أن الصلاة كانت مشروعة في الشريعة. كل نبي من آدم إلى محمد إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وإن كانت مختلفة في الصورة والهيئة، لذلك بدل أتباع تلك الشريعة محاولاتهم. ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فقد قال الله عز وجل: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. عباد الله، إن الصلاة هي عماد الدين والركن الثاني من أركان الإسلام بعد الشهادتين، كما جاء في الحديث عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. أحبتي في الله، إن الصلاة لها منزلة ورفيعة ومكانة عالية في الإسلام، وكفى بها أهمية وفضلا أن جميع الفرائض من العبادات. أكتفي بهذا الكلمات. محمد سليمان فليتفضل مشكورا، وبعد ذلك محمد شمشاد فليستعيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل والحاضرون الكرام،
أريد في هذه الحفلة الميمونة المباركة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، انتهازا هذه الفرصة الثمينة الغالية. إخواني وأحبائي، إن هذه شهادة تاريخية لا ترد، وحقيقة لا تجحد، وكلمة لا تنكر، أن الرسالة المحمدية هي الرسالة الأبدية السرمدية من رسالات الله التي جعلها للناس كافة، أحمرهم وأصفرهم، أبيضهم وأسودهم، عربا كانوا أو عجما، لأنها هي الرسالة الوحيدة التي أعلنت أن الدنيا خلقت لكم وأنكم خلقتم للآخرة، وأن الأمم على اختلاف طبقاتها ومستواها سواسية كأسنان المشط في نعم الله وآلائه، وأمر نبيه أن يعلن مجلجلا ومدويا: لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي إلا بالتقوى، كلكم من آدم وآدم خلق من التراب. أيها الحاضرون الأجلة، إن الرسالة السابقة التي جاءت من قبل بعثة نبينا صلى الله عليه وسلم كانت مختصة بزمن أو مكان، وكل كتاب سماوي وصحيفة إلهية نزلت كانت مختصة بقوم أو شعب، وكل دعوة جاءت بها الأنبياء السابقون كانت لمنطقة أو سقع أو لبلاد وقصر، ولكن اعلموا أيها الإخوان أن نبينا صلى الله عليه وسلم بعث رحمة للعالمين كما أشار إليه القرآن الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بعث بشيرا ونذيرا كما قال تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأن الرسالة التي جاء بها محمد صلى الله عليه وسلم تنادي بأنها كاملة شاملة تامة، لا نقص فيها ولا شطط ولا عيب فيها ولا عوج، كما أشار إليه القرآن الكريم بقوله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. محمد شمشاد فليتفضل مشكورا. وبعد ذلك محمد أحمد فليستعيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد خيرا مما نقول وفوق ما نقول، لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام، عز جاهك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك، والصلاة والسلام على من أرسلته معلما وهاديا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، بلغ الرسالة وأتم الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلى الله عليه وعلى آله وعلى من والاه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله عز وجل: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. عباد الله، إن الصلاة هي عماد الدين والركن الثاني من أركان الإسلام بعد الشهادتين، كما جاء في الحديث عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة الله إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. أحبتي في الله، إن الصلاة لها منزلة رفيعة ومكانة عالية في الإسلام، وكفى بها أهمية وفضلا. إن جميع الفرائض من العبادات أنزلها الله تبارك وتعالى على رسوله محمد العربي صلى الله عليه وسلم في هذا العالم إلا الصلاة، فإنه سبحانه وتعالى حين أراد أن يمنح حبيبه هذه المنحة العظيمة المباركة أسعده إليه وعرج به إلى السماء السابعة، وقربه ما قرب وأكرمه ما أكرم، حتى رضي النبي صلى الله عليه وسلم، ثم فرض عليه هذه الصلوات المكتوبات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بعد ذلك
محمد أحمد فليتفضل مشكورا، وبعد ذلك محمد خالد فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله الأكبر والله يعلم ما تصنعون. رئيس الحفلة المبجل والمستمعون الكرام، أولا أشكركم شكرا أنكم أتحتم لهذا العبد الحقير فرصة للتعبير أما في الضمير، فها هو يقدم إليكم الكلمات الزينية السهلة الصائغة، فالمرجو من الاستماع بكل شوق ورغبة. أيها الحاضرون الأجلة، هذا ليس من البدع والعجب، بل هو من الحقائق الناصية أن الصلاة كانت مشروعة في شريعة كل نبي من آدم على محمد النبي صلى الله عليه وسلم، وإن كانت مختلفة في الصورة والهيئة، لذلك بذل ابتعوا تلك الشريعة محاولاتهم نحن الصلاة، وإن كانت مختلفة ولكن نشأ فيهم أيضا أولئك الذين نبذوها وراءهم زهرية وأضاعوها، كما قال عز وجل: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. أيها الإخوان المسلمون، هذا ليس من البدع والعجب، الصلاة كانت واجبة على كل مسلم عاقل بالغ في الشريعة المحمدية، سواء كان ذكرا أم أنثى، مقيما كان عبدا أم حرا، وهي المميزة بين المسلم وبين الكافر، كما جاء في حديث الشريف الذي رواه البخاري أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. أيها الحاضرون المؤمنون، إنكم على علم جم، أكتفي بهذه الكلمات. بعد ذلك محمد خالد فليتفضل مشكورا. الخطيب الآخر محمد عناية الله فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله عز وجل: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. عباد الله، إن الصلاة هي عماد الدين وركن الثاني من أركان الإسلام بعد الشهادتين، كما جاء في الحديث عن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. أحبتي في الله، إن الصلاة لها منزلة رفيعة ومكانة عالية في الإسلام، وكفى به أهمية وفضلا أن جميع الفرائض من العبادات أنزلها الله تبارك وتعالى على رسوله محمد العربي صلى الله عليه وسلم في هذا العالم، إلا الصلاة، فإنه سبحانه وتعالى حين أراد أن يمنح حبيبه هذه المنحة العزيمة المباركة أصعده إليه وعرج به إلى السماء السابعة، وقربه ما قرب وأكرمه ما أكرم،
حتى رضي النبي صلى الله عليه وسلم ثم فرض عليه هذه الصلوات المكتوبات. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. محمد عنایت الله فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله عز وجل إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. عباد الله، إن الصلاة هي عماد الدين وركن الثاني من أركان الإسلام بعد الشهادتين، كما جاء في الحديث عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5: شهادة الله لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. أن محمد رسول الله. بعد ذلك نهاية الحفلة التمس من الأستاذ الشيخ مفتي إحسان الحق القاسمي أن ينصحنا فليتشرف. أما بعد، أولا أشكر الله سبحانه وتعالى هو أتاح لنا الفرصة السعيدة لحضور في هذه الحفلة المباركة الأدبية المسمى النادي. هذه حفلة عربية شهرية التي يرأسها أخي الفاضل مدير الشؤون التعليم لهذا الدار، دار العلوم فيض محمدي، مفتي محمد انتخاب الندوي حفظه الله ورعاه. وبعد ذلك يا إخواني في الله، أولا أهنئكم خاصة جميع المساهمين في هذه الحفلة وجاءوا على المذياع وألقوا خطبة محتوية على ألفاظ أدبية وأسلوب خطابية، فأشكرهم وأهنئهم. هؤلاء قدروا على التكلم باللغة العربية أمام السامعين. فيا أيها الإخوة، من خصائص العربية هي لغة حية وعميقة وعريقة يستعملها جميع الدول العالمية، خاصة الدول العربية، ونحن نستعمل بالمدارس. بماذا؟ نحن نعيش في المدرسة وأنتم تعيشون في المدرسة، وأنتم تقرؤون الكتب باللغة العربية، ولكن إني أتأسف أسفا بالغا، أنتم تقضون حياة تامة في المدرسة، حتى أنتم تقضون الأوقات من الصبح إلى المساء، مع ذلك أنكم لا تستطيعون أن تتكلموا اللغة العربية جملة أو جملتين. أنتم تستحيون. يا إخواني، لا بد لكم أن تحاولوا كل المحاولة كما بذل أستاذكم مفتي محمد انتخاب الندوي الدكتور محمد أشفاق القاسمي والأستاذ محمد سعيد القاسمي ومولانا زل الرحمن الندوي في دراساتهم وفي جامعاتهم. هؤلاء بذلوا كل المجهودات
هؤلاء زحوا أنفسهم في تحصيل اللغة العربية واللغة الإنجليزية. لذا أنتم ترون في يوم الجمعة إن أستاذكم مفتي محمد انتخاب الندوي يخطب خطبة بالغة محتمية على الأوضاع الراهنة. يا تلميذي يا إخواني، لا بد لكم أن تجتهدوا كل المجهودات، لا تستحيوا عن أحد. جزاكم الله أحسن الجزاء. بعد ذلك التمس من رئيس الشؤون التعليمية ورئيس النادي العربي الأستاذ الشيخ مفتي انتخاب الندوي حفظه الله ورعاه فليتشرف. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، رئيس هذه الجلسة الشهرية المنعقدة تحت النادي العربي الدكتور أشفاق القاسمي حفظه الله ورعاه، والأسف قبل مدة قليلة وهو عبد الله، استغللتم هذه الفرصة المتاحة التي منح الله سبحانه وتعالى والتي أتاحكم الله سبحانه وتعالى، وهذا من حسن حظكم أنكم شاركتم في هذه الجلسة وفي هذه الحفلة المنعقدة تحت النادي العربي. فمن الذين شاركوا في هذه الحفلة لهم حظ وافر، فالله سبحانه وتعالى يتقبل مساعيهم الجميلة وجهودهم الكبارة الفكري الدعوي الروحاني في هذه الدار. الله سبحانه وتعالى وفقكم ومنحكم هذه الفرصة الذهبية القيمة أيها الطلاب، ولا شك أنكم خطبتم في لغة عربية، واللغة التي هي منسوبة إلى الله سبحانه وتعالى، واللغة هي التي منسوبة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، واللغة التي أنزل الله سبحانه وتعالى فيها القرآن الكريم والأحاديث النبوية التي صدرت من النبي صلى الله عليه وسلم. وأنتم من الذين يتكلمون هذه اللغة، وأنتم من الذين ينطقون بهذه اللغة الفصيحة، فالله سبحانه وتعالى تقبلكم وتقبل أهل بيتكم وتقبل كل من يجتهد وكل من يسعى في إعدادكم وفي إعداد مستقبلكم المشرق. إخوتي، إن اللغة العربية هي اللغة التي هي أغنى، التي هي مملوءة بكثير من الدرر المكنونة التي قال عنها الشاعر إبراهيم بك: أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سألوا الغواص عن صدفاتي. رغم ذلك إن الطلاب الذين يدرسون ويتعلمون في المدارس الإسلامية اهتمامات بالحصول وبالتحلي بلغات أخرى دون اللغة العربية، رغم ذلك أن اللغة العربية هي ذاخرة بالدرر المكنونة التي لا تجدوها في لغات أخرى، سواء كانت لغة أردية، سواء كانت لغة بنجالية، سواء كانت لغة فارسية، سواء كانت لغة إنجليزية، إنكم لا تجدون مثل الدرر التي تجدوها في هذه اللغة العربية. هذا من الأسف نحن ننسب إلى المدارس العربية، رغم ذلك لا نقدر
على التكلم بدون أي تلعثم، بدون أي تردد، بلغة عربية. ونحن نشاهد ونحن نرى الطلاب والأطفال والصبيان والصبيات الذين يدرسون في المدارس العصرية إنهم يقدرون على التعبير عما في أنفسهم في لغة إنجليزية، ولكننا قد قضينا حياتنا في رحاب الدار وفي رحاب المدرسة الدينية ولسنا قادرين على هذا. هذا من الأسف أيها الطلاب. ونحن قد تخرجنا من دار العلوم ندبة العلماء، ونحن تخرجنا من دار العلوم ديوبند، ورغم ذلك لا نستطيع على التكلم ولا نستطيع على التعبير عما في أنفسنا، ولا نستطيع أن ننادي الناس في لغة عربية، ولا نستطيع أن نكون دعاة في ميدان العرب، في أرض العرب، ولا نستطيع أن نفهم هذه اللغة العربية مباشرة. ونحن ندعي بأننا نتعلم في المدارس الدينية، المدارس الدينية التي هي منسوبة إلى القرآن. أعطفوا عنايتكم إلى هذه الجهة المهمة وهي جهة العربية، فعليكم أن تبذلوا كل عنايات وكل اهتمامات إلى هذه اللغة العربية إن أردتم أن تكونوا باهرين، إن أردتم أن تكونوا ماهرين ودعاة للعالم كله، لأنكم تعلمون أن الله سبحانه وتعالى فضل إلينا هذه المسؤولية وهذه الوظيفة وهذه الواجبة المهمة نحو الدعوة الإسلامية إلينا وإلى كل فرد منا وإلى كل مؤمن من المؤمنين، ولا سيما الطلاب الذين يدرسون في المدارس الدينية. إنهم مسؤولون عن الدعوة الإسلامية، وكيف إنهم يقومون بهذه الوظيفة، كيف إنهم يقومون بهذه الواجبة، كيف إنهم يقومون بهذه المسؤولية التي قد ألقيت على كواهلهم. كيف إنهم لا يعلمون ولا يكون لهم إلمام تام بلغة عربية، فكيف إنهم يستطيعون؟ فعليكم أيها الطلاب أن تهتموا بهذه اللغة العربية وتحتفلوا بها. وفي النهاية أشكركم جميعا أيها الطلاب أنكم شاركتم في هذه الحفلة، ولا شك إنكم بعض منكم من الطلاب الذين يحفظون القرآن الكريم، يعني من شعبة تحفيظ القرآن، وبعض منكم من شعب البدائية، وبعض منكم من الشعب النهائية. وكذلك إنني أشكر الأساتذة البارعين الذين قد بذلوا مجهودات جبارة نحو إعدادكم، شكرا جزيلا. وكذلك أشكر الطلاب من السنة الثانية من العالية الذين قد بذلوا في عقد هذه الحفلة، ولا سيما الأخ المدير لهذه الجلسة محمد عاطف ممتاز، والأخ محمد راشد وزهير، وكذلك محمد فرحان، وكذلك محمد نوشاد، وكذلك محمد شميم وفراق، وكذلك محمد عبيد الله. هؤلاء الطلاب الذين قد اهتموا بعقد هذه الجلسة، فإنني أشكرهم جميعا، وأشكر الأساتذة الذين حضروا وسمعوا وأصغوا وقدموا محاضرات مختلفة عديدة، ولا سيما الأستاذ الدكتور أشفاق القاسمي الذي خطب بلغة عربية فصيحة، وكذلك الأستاذ المفتي إحسان القاسمي الذي منحنا وأتحفنا بتحف عربية بدرر مكنونة في لغة عربية، فأشكرهم جميعا شكرا جزاكم الله وأحسن الجزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ففي نهاية هذه الجلسة وقد انتهت هذه الساعة وهذه الدورة لهذه الحفلة، إنني أعلن عن اختتام هذه الجلسة بدعاء سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم. نعم هناك الجوائز. نعم الطلاب الذين شاركوا في هذه الحفلة مساهمين وملقين الخطب، فإنني ألتمس منهم أن يأتوا نوبة. والأول فالأول مثلا الأول أين هاتي بقائمة الطلاب، قائمة الطلاب أين؟ نعم هذه الجوائز توزع بين الطلاب الذين خطبوا وقدموا بلغة عربية تشجيعا لهم. نعم الأخ محمد راشد فليتفضل مشكورا. الأخ محمد راشد فليأتي
وليحصل على جائزته. الأخ محمد راشد، ألا تسمع؟ كيف أنت؟ نعم هناك، خذ من الدكتور أشفاق نعم فقط واحد، محمد راشد، وكذلك محمد نوشاد. محمد نوشاد ليسوا ظهير الدين، تفضل. الدكتور أشفاق القاسمي التمس منه أن يعطي هذا القلم، والأخ فراق فليتفضل، والأخ محمد بلال. نعم هناك الأساتذة الآخرين إنهم التمس منهم أن يوزعوا بين هؤلاء الطلاب هذه الجوائز القيمة بصورة القلم. هذا إلي سيدي، والأخ محمد بلال والأخ محمد سليمان. نعم خذ من الأستاذ سعيد القاسمي. نعم طيب ما شاء الله. والأخ محمد عبيد الله. نعم، والأخ محمد فرحان. نعم اسرعوا بسرعة. نعم طيب. نعم الأستاذ المقري ذبيح الله ما شاء الله، والأخ محمد سرفراز وعبد الله. نعم الأستاذ الرحمن. نعم وسيم ما شاء الله حفظه الله ورعاه. وكذلك هناك الأستاذ محمد شكر الله، إنني ألتمس منهم أن يعطي محمد جابيد. أين هو محمد جابيد؟ نعم ما شاء الله الأستاذ محمد مولانا شكر الله. وكذلك الأخ الأستاذ محمد فايز. نعم فايز أحمد ما شاء الله. نعم بيده المباركة. نعم محمد سلمان. وكذلك محمد تعمير قم ما شاء الله. وكذلك محمد أحمد موجود. نعم محمد شمشاد. نعم موجود ما شاء الله الأخ محمد شمشاد. نعم وكذلك محمد خالد. هل خطبت أنت؟ نعم تفضل ما شاء الله. الأستاذ محمد يحيى الندبي التمس منه أن يوزع. ما شاء الله ما شاء الله فليتفضل مشكورا. والأخ محمد عناية الله. نعم قم. شكرا جزاكم الله. قد انتهت. نعم إن شاء الله ستعقد حفلة أردية في الأسبوع الآتي إن شاء الله. ستعقد حفلة أردية في الأسبوع الآتي إن شاء الله، في هذه الشكل وفي هذه الصورة وفي هذه الهيئة إن شاء الله. يعني تكون تلك الحفلة حفلة شهرية إن شاء الله. نعم فعليكم أيها الطلاب من البداية إلى النهاية، ومن الطلاب الذين يحصلون ويدرسون في شعب الحفظ في تحفيظ القرآن أن يساهموا في تلك الحفلة، يعني في حفلة أردية. نعم يعني आप लोगों से दरख्वास्त की जाती है कि आइंदा हफ्ता इंशाअल्लाह उर्दू की बज़्म मुनक़िद की जाएगी इज्तिमाई तौर पर, उसमें तमाम तलबा कसीर तादाद में शिरकत करने की कोशिश करें इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।